سلام حبيباتي، مرحبا بكم معي في فيديو جديد. جيتكم اليوم بجولة خفيفة ظريفة، نتمنى تنال اعجابكم. حنديكم جولة معايا صغيرة في ريتاج مول، حنشارككم اسعار وجديد الاواني تاع 2026، نتمنى تنال اعجابكم. كما تشوفوا معايا، اول حاجة عندنا ال service الابيض، هذا راهو service complet. كما تشوفوا معايا راهو فيه تاع القهوة وتاع الحليب، الصحونه، les bols تاني كاينين. ال service هذا راهو 3,950,000. عندكم هذا الفوق هو simple، حق انا عجبني الاخر قبل خير. راهو تاني هذا ب3,950,000، هذا تاني راهو complet. انا عجبوني بزاف هذا الموديل، هو الموديل هذا مش شائع بزاف، راهو موديل قديم شوية، نظن شفتوه من قبل، بصح غالي بزاف، راهو 2,490,000. هو تاني كما قاعدين تشوفوا معايا راهو complet بالصحونه تاعو. هذا الموديل راهو الموديل تاع بكري، ما نظنش كاين اللي ما كانش عنده الموديل يشبه قريب لهذا الموديل. هذا نظن راهو ب1150. هادو هنا ب500,000، هادو هنا 500,000 نظن. هادو ب580. هذا 800 مع الواحد تاعو. هذا 3,200,000. هذا محطلوش برك السومه. كما تشوفوا معايا وحتشوفوا من بعد تاني، الطاج هذا راهو كبير بزاف، اي حاجة تحتاجوها تلقاوها هنا. اسعار انا ما لقيتش بزاف الاسعار، اختلاف بين هنا وبين برا. كما تشوفوا معايا ال service هذا راهو ب1900، راهو فيه les bols تاع الجاري، فيه الصحونه، فيه كلش. عفوا هنا حبيباتي نسيت برك، غلطت قبيلة، قلت لكم هذا راهو 2,400,000، العكس راهو 3,490,000. هذا 3,200,000. والله عجبوني بزاف انا les services هنا، خاصة اللي تلقاوهم complet، كما نقولوا service تاع قهوة، كاينين تاني service قهوة وحليب، عندكم صحونة، les services سحم، service ثاني تاع les bols. هما ملاح بصح كما كنت نقول لكم السومة هما غاليين شوية، قادرة ولا تشري كل حاجة وحدها قادرة تخرج لك في السومة مليحة. كما تشوفوا معايا حبيباتي، والله ما شاء الله اي حاجة تحتاجوها تلقاوها هنا. عندكم هنا تاني المقالي هنا على ما اظن السومه تاعها عندكم 240 حتى 290 حسب ما يتبدل الحجم تاعها. هذه 400 و150. دور لقاها عندها. هنا عندك هادو ملاح، انا يعجبوني 380. هادو هنا ب265، 290. هنا هادو هكا ب440، 310. هادو هنا. ونروحو دوك هنا les services كاينين تاع قهوة حليب وتاي. تاع تاي ما عجبونيش بزاف، تلقاهم اغلبهم simple خلاص وغاليين شوية، جاوني زايدين شوية على برا. اما بالنسبة les services تاع قهوة وحليب ملاح، عجبوني les modèles، بصح تاني نظن في les services اللي تبرا افضل منهم. هنا عندنا هذا الابيض وال doré ب620، عندنا هذا الابيض عجبني ب680. انا الحق نحب ال simple. عندنا هذا ب380، الوردي هذا ب430. عندنا الازرق هذاك عجبني تاني اللي من تحتها ب700. الابيض هذا تاني راهو service بكل، الله يبارك مليح تاني، عجبني ب 1320، غالي بصح. اما الازرق هذاك اللي من هيكا راهو ب 1350. هذا هما كما تشوفوا معايا. شوفوا الله يبارك ما شاء الله راهو كبير. انا ما قدرتش نصور لكم كلش، قاعدة نحاول نصور لكم غير الاساسيات والحوايج اللي عجبوني انا وشتهم ملاح وحبيت نشاركهم معاكم. كاينين تاني هادو les services تاع قهوة حليب، الحق انا ما عجبونيش بزاف. كاين هذا ب 300 ما عجبنيش خلاص. هادو تاني هنا ب 360. عندي هذا ما عجبنيش خلاص راهو ب 500. ما نباليش دوك قادر كل واحد وش الذوق تاعو. الوردي ما عجبنيش خلاص ب 700. عجبني الابيض هذا simple تاني راهو ب 700. عجبوني تاني هادو اللي من تحت. عندكم هذا الابيض ب 730 يهبل هذا. وهذا تاني راهو على ما اظن تاني بالك ب 700 وحاجه. كما تشوفوا معايا هنا راهو اختياري، كل واحد والذوق تاعو، بصح ما شاء الله كاين تنوع في les modèles. عجبني هذا بزاف يهبل تاع تاي، تمنيت برك نجيو معاه كيسان تاعو spécial والله يجي روعه. كما تشوفوا حبيباتي والله ما شاء الله انا معتادة دائما نحب نجي هنا ندير طله. كما قلت لكم البلاصة هذه تلقاو فيها اي حاجة تحبوا. كما وهنا بالنسبة للبرمه والكسكاس الاسعار تاعهم هنا مش مختلفة على الاسعار اللي كاينه برا. كما تشوفوا معايا الاسعار هنا عندكم à peu près من 550 حتى ل 810، كل وحده حسب ما قد ما تهز. كما عندكم هذه 590، وثاني حسب الموديل تاعها. عندكم هذه ثاني ب 590، كاينه هذه اللي تحت الموديل ب 700، عندنا اللي الفوق هذوك ب 810 ولا قاعدين تشوفوا معايا دوك شوية. عندنا الموديل هذا، انا هذا الموديل اللي عندي ب 770، مليح روعه وما يفسدوش، هو لازمكم باك تقيموا بهم. هنا هاي اللي قلت لكم عليها ب 810 او نفس الموديل، يكون باك اكبر عليه حجم نظن حوالي 10 اطارات يهزوا. وهنا les thermos حليب وقهوة عندهم هنا السومه تاعهم شوفوا à peu près تبدا عندكم من 230 فما فوق، حسب كل حاجة والسومه تاعها والموديل تاعها. عجبوني تاني les thermos هنا اللي عندهم هادو simples، عجبوني doré اللي كاينين من هيك، عجبوني تاني ال gris، les modèles ملاح ومقبولين. عندكم كيما الموديل هذا اللي مكتوب فيه شاي وقهوة ب 490. الموديل هذا تاني اللي doré ويجي تاني فيه الابيض، هذاك الموديل ب 290. وعندنا هنا كما تشوفوا معايا البرم هنا اللي كحل هنا ب 1600 و 250. عندنا الباج الفوقا راهي ب 1490. عندنا هذا الازرق هنا راهو 2,600,000. عندنا هذا هنا راهو ب 3,200,000. الفوق هذا ب2,150,000. والوردي هذا اللي زعما يبان simple راهو ب 1480. الحق راهم غاليين خلاص. وهنا حاطين هنا كوكوط تاع SEB حاطينها 3,200,000 8 لتر، و 5 لتر راهم حاطينهم 3,500,000. والله ما شاء الله كما قلت لكم ونعاود ناكد لكم راهو كبير بزاف، كما قدرتش نصور لكم كلش هنا. بصح انا عندكم باك لقطات صغار هنا، معناتها اي واحد يحتاج عندكم هنا الحوايج تاع الولاد الصغار تلقاو اي حاجة تحبوا عندها علاقة بالولاد الصغار. شت مع السومه à peu près ما كانش اختلاف بين هنا وبرا. عندكم تاني اللي حب النيلو تاني يلقى هنا. عندكم تاني هنا les boîtes تاع les épices كيما تحبوا، تاني كاين les choix بزاف. عندكم تاني هنا راهم حبيباتي تلقاهم يبيعوا الحقائب، حقائب تاع السفر، تلقاو تاني انواع مختلفة. السومه تاعهم الحق ما مبليش ولا راهي تطابق مع برا، اللي ما مولفاش خلاص نشوف مع الحقائب. عندكم les jouets تاع الولاد، les jouets تاع الولاد السومه تاعهم مقبولة، شت معاه ما كانش différence بزاف بين هنا وبين برا. les jouets تاع الولاد تاني عندكم كيما تحبوا هنا انواع بزاف، كاينه تاني من الجهة الاخرى هنا. هكا كما قلت لكم حبيباتي تحبوا اي حاجة تلقاوها هنا. عندكم هنا الماكلة تاع القطط. كيما هنا تاني راهم يبيعوا صبابط كيما تشوفوا، simple، طرابق، معناتها اي حاجة تحبوها تلقوها باذن الله هنا. اطلوا اضربوا له طلة، باذن الله حينال اعجابكم. وروحوا دوك حبيباتي الاجهزة الكهرومنزليه. ونبدا معاكم اول حاجة بكوكوت تاع ساب، عم بالي راه هي المشهورة والعباد اغلبهم يشريوها. عندكم كما قلت لكم هنا 3 ملايين و500 ساب هنا تاع 6 لتر. عندكم هذه هنا بها بالكسكاس 2 ملايين و300 تاع 4.5 لتر. عندكم تاني هذه 2 ملايين و450 تاع 6 لتر، هذه بها هاد الكسكاس تاعها. عندكم تاع 7 لتر 2 ملايين و530، وعندكم تاع 9 لتر 2 ملايين و600.